ونقول لمصر، نقول لخامنئي ان مصر هي اكبر دولة اسلامية في منطقة الشرق الاوسط غصب عنك، وهي منارة الاسلام وقلبه النابض في العالم، التي تحدث عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصفها بانها كنانة الله في ارضه، من ارادها بسوء قسمه الله. ويا خامنئي مصر بحكم هذه النسبة للذات الالهية يلي ما بتفهمش في الاسلام تعتبر بلد مقدس يا خامنئي يا جاهل بالاسلام. اقول لخامنئي ان مصر اسلامية حتى النخاع، رغم انفك وانف نظامك المنهار الذي يلفظ انفاسه الاخيرة بفعل ضربات المعارضة الايرانية من داخل نظامك ومن خارجه. الجيش المصري اللي بتتكلم عنه يا خامنئي هو الذي انتصر، هو الذي حارب وانتصر للإسلام وقاتل دفاعا عن حرمات المسلمين ضد الصليبيين في القرنين 11 و12 لمدة 198 سنة إذا كنت تعرف التاريخ، حتى انتصر الجيش المصري عليهم في حطين والمنصورة ودحرت جيوشهم، وعاد السلام والإسلام تاني إلى أرض فلسطين والشام. الجيش المصري يا خامنئي يا جاهل بالإسلام وتاريخ مصر هو اللي خرج لملاقاة التتار في عين جالوت، وكانت أول هزيمة للتتار بعد أن اكتسحت جيوشهم أرض فارس أرضك، وعلقت حكامك في المشانق وداست العراق وسوريا وتقدموا إلى حدود مصر، فخرج لهم الجيش المصري في عين جالوت وهزمهم، وكانت أول هزيمة للتتار في تاريخهم. ثم كانت تصدي الجيش المصري يا خامنئي يا جاهل بالاسلام وجاهل بجيش المصري الهجمه الصهيونيه الشرسه في 48 و56 و67 و73. اين كانت ايران في كل هذه الحروب يا خامنئي التي خاضتها مصر وجيشها دفاعا عن الاسلام؟ لم نسمع لها صوتا، لم ترفع ايران سيفا، ولم تطلق طلقه واحده لصالح الاسلام، ولكنها اليوم تتبجح على ألسنة حكامها الملالي ولسانك القصر وتطالب الجيش المصري بالانقلاب على الحكم في مصر. أنت لا تعرف يا خامنئي من هو الجيش المصري. الجيش المصري هو أقدم جيش في التاريخ، عمره 7000 سنة، جيش نظامي يدين بالولاء لقيادته السياسية التي انتخبها الشعب، ويعرف طريقه جيدا لحماية الشعب ومكتسباته، ولم يصطدم ولن يصطدم أبدا مع الشعب كما تريد، ولا مع قيادة النظام التي يدين لها بالولاء. أين إيران وجيشها الذي لم يطلق طلقة واحدة ضد إسرائيل؟ وتطالب إيران مصر بمحاربة إسرائيل وبعد ما حاربناها 60 سنة. أقول لخامنئي أين الديمقراطية فيما يفعله نظامك من اضطهاد لجماهير السنة في المحافظات الحدودية السنية في خوزستان وبلوشستان وأذربيجان وكردستان وكردستان؟ هذا دليل على خراب هذا النظام الإيراني واقتراب نهايته. الجيش المصري الموجود في الشارع المصري لم ولن يطلق طلقة واحدة ضد الشعب المصري كما يفعل البزدران الحرس الثوري بتاعك والبسيج وأسال دماء الإيرانيين في الشوارع وشفناها على الصور كما فعل في أثناء انتخابات نجاد، ورأينا الثورة المضادة في إيران ضد نجاد. هذا هو الجيش المصري المتحضر، هذا هو الفرق بين الجيش المصري وبين الجيش الإيراني وبين الجيوش البزدران والبسيج بتاعك. تبرز ليه الهجمة الإيرانية الشرسة ضد مصر اليوم؟ إيران تعتبر كما قال الأخ اللي اتكلم قبليا هي الجائزة الكبرى، تعتبر مصر أنها العقبة الكبيرة في طريق تنفيذ مخططاتهم للسيطرة على العالم الإسلامي ونشر التشيع. واسمحوا لي أدي 3 أمثلة. إيران تصدر ثورتها اليوم بدماء العرب يا عرب، نعرف هذه الحقيقة. تبرز خطورة هدف الثورة الإيرانية فإنها بتحقق أهدافها بدماء العرب في جنوب وغرب ووسط العراق. سقط أكثر من 100,000 قتيل عراقي خلال ال5 سنوات الماضية نتيجة الدعم الإيراني للميليشيات الشيعية هناك. صدرت إيران ثورتها إلى لبنان بذراعها الممتد هناك حزب الله، والذي أثار حربا لم يكن لها هدف ولا داعي في عام 2006 توطئة لبسط سيطرة إيران على النظام الحاكم على لبنان.